اتزوج طبعا، هو انا مو ابقى هيك لوحدي، اصرف، اعطي فلوس. شوف لي وحده بنت حلال عمرها فد 25 سنه، لا والله ليش 25؟ 23، 20. تجي هنا ورا 6 7 اشهر يجي جاهل. ايش بيش؟ مش ساعد مو 4 اشهر ام حامل وجه. يجيني جاهل، اول ما تجي لهنا عيني كلها شمس كنسي، شمس مسحي، ولا شمس ولا لكن وبسط. وهذا اياد الديحه بالشارع، وسعودي هذا المسكين تقبليه، سعود هذا ينطرد، يطلع برا على traffic light يجدي، ما حد ينطيه ويكفخون بيه. هذول ولدك احفادي يخشون سيارات. بابا كافي كافي، تريد فيس؟ هي اريد فيس. افتح لك فيس. إيه. انستغرام، فايبر، إيه. تانجو. إيه. كلهم راح افتح لك اياهم، شنو رايك؟ ايه، جامبو. ايه، كلهم. ما يجون الا بالتهديد.